السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، آج میں آپ بہنوں اور بھائیوں کے لیے ایک مجرب و مؤثر دم لایا ہوں جو کہ کئی سو سالوں سے چلا ہوا آ رہا ہے سلسلہ وار۔ اگر آپ تمام علاج کرا چکے ہو، اس کے باوجود بیماری پیچھا نہیں چھوڑتی، تو قرآن شریف کی طرف رجوع کریں۔ قرآن کی آیات کو اس بار آزما لے، کیونکہ قرآن ہر طرح کی روحانی اور جسمانی بیماریوں کے لیے ایک شفا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کو شفا اور رحمت قرار دیا ہے۔ یہ اللہ کا خاص فضل ہے کہ قرآن پاک کی آیات مبارک کئی بیماریوں کی شفا کے لیے ایک معجزہ ہے۔ ہر قسم کی بیماری، کینسر، ایڈز اور فالج جیسی خطرناک بیماریاں بھی روحانی آیات اور مسنون اذکار کے دم سے معجزاتی طور پر ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آفات اور مصیبتوں اور جسمانی بیماریوں سے بچنے کے لیے قرآن پاک کی آیات اور مسنون اذکار کے ذریعے سے شفا اور حفاظت طلب کرتے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بچوں اور گھر والوں کو خود دم کیا کرتے تھے اور دوسروں کو بھی اذکار سے دم کرنے کی تلقین کرتے۔ قرآن شریف پوری عوام الناس کے لیے شفا اور نجات ہے۔ میرے بھائیوں، یہ دم اتنا مجرب و مؤثر ہے کہ اس کے ذریعے آپ ہر روحانی اور جسمانی بیماریوں سے شفا پا سکتے ہیں، چاہے وہ دل کی بیماری ہو یا گردے کی بیماری ہو، معدے کی بیماری ہو، نفسیاتی بیماری ہو، سر درد، کمر درد، پاؤں پنڈلیوں کا درد، کندھوں میں کھچاؤ، دمے کا بیماری، کینسر، شوگر سے وابستہ کئی بیماریاں، شوگر سے وابستہ بدن درد وغیرہ، ہائی بلڈ پریشر سے منسلک جتنے بھی بیماریاں، ڈپریشن، انشاءاللہ کچھ ہی دن بلا ناغہ ہر دن ایک بار یا دو بار سنیے، ساری بیماری سے نجات پالو گے انشاءاللہ۔ آخر میں سب بھائی اور بہنوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو پلیز سبسکرائب کریں اور لائک کریں، تاکہ میرا حوصلہ افزائی ہوتا رہے اور میں نئی اور مؤثر و مجرب وظائف اور دم کے ساتھ حاضر ہو جاؤں، اور آپ کی تعاون کی سخت ضرورت ہے۔ جزاکم اللہ خیر میرے بھائیوں۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ اعوذ بکلمات اللہ التامات كلهن من شر ما خلق اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ اعوذ بکلمات اللہ التامات كلهن من شر ما خلق اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ اعوذ بکلمات اللہ التامات كلهن من شر ما خلق اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله وإلهكم إله واحد. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله
وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور وشفاء لما في الصدور وشفاء لما في الصدور فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء فدعا ربه أني مغلوب فانتصر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر أني مغلوب فانتصر أني مغلوب فانتصر أني مغلوب فانتصر لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم فاستجبنا له
ونجيناه من الغم فاستجبنا له ونجيناه من الغم إن ربي على كل شيء حفيظ إن ربي على كل شيء حفيظ حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم عافني في بدني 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 اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري اللهم عافني في بصري اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام ومن سيء الأسقام اللهم إني أعوذ بك من شر ما أجد وأحاذر أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك فتنة الصدر، اللهم إني أعوذ بك فتنة الصدر، اللهم إني أعوذ بك فتنة الصدر، اللهم إني أعوذ بك فتنة الصدر.